السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة. كيف ما تنعرفوا جميع، مع هذا البرد بزاف الناس تيعانيو من هذا الفيروس اللي منتشر بشكل كبير، اللي كيأثر على الصغار والكبار. هذا الفيروس المشكل ديالو تيأثر على الحلق وعلى الصدر، يعني الرئتين. لهذا جيت ننصحكم بأحسن مكون اللي تيساعد على القضاء على هذه الالتهابات، بما في ذلك الكحبة والحلق، اللي الحلق ديالو كيتجرح او تيمشي ليه الصوت، او اللي تيكون عنده الصدر عامر، السعال جاف، التنفس ديالو ما تيكونش مزيان. فهنا جبت لكم واحد المشروب او سيرو اللي هو جد فعال. الاسم ديالو ابي ماكس. المكونات ديالو طبيعيه، اللي هي العسل والاوكاليبتوس والعقبر وزيوت اساسيه اخرى، تصلح للصغار والكبار. ابي ماكس سيرو الوليدات الصغار تنعطوهم ابتداء من عام، يعني ما بين عشقة حتى لجوج في النهار، يعني كتمشي حتى لثلاثة في النهار على حسب العمر ديال الوليد. والكبار كنعطوهم عويشقة في الصباح، عويشقة في 12، عويشقة في الليل بعد الاكل. وكاين ابي ماكس بخاي، اي رشاش اللي تيصلح اللي عنده الحلق ملتهب والصوت ديالو تيمشي. وهاد ابي ماكس المكونات ديالو طبيعيه، يعني من العسل ومن الكاليبتوس ومن زيوت اساسيه اللي تتقضي على الالتهابات ديال الحلق. كونوا متاكدين بان ابي ماكس هو سيرو طبيعي، يعني مكمل غذائي طبيعي جد فعال. المكونات ديالو طبيعيه من زيوت اساسيه ومن البروبوليس ومن العسل، اللي تيساعد على رفع المناعه ومحاربه الالتهابات. نتمنى تكونوا في صحه جيده، ونتمنى تفيدكم هذه المعلومه، والسلام عليكم.